ضياء عبد الله في دقائق ألمانية. درسنا اليوم هو تمارين عن الدرس السابق. بدي منك توقف لي الكاميرا وتعبي الفراغات هدول. عنا Die Katze liegt unter Bett. Bett يعني سرير، das Bett. فعل liegen wo Dativ، حرف جر بيجي بعده Dativ، Dativ das dem. تمام؟ بدي اياك توقف لي الكاميرا وتعبي لي الفراغات على هالاساس هذا. تمام؟ انا رح حل، بس انت وقف وحل. عندنا die Katze hat sich unter gelegt. Gelegt Akkusativ، مو gelegen. Gelegt بيجي مع ال Akkusativ، معنى انه القطة ألقت نفسها تحت السرير. Wohin عندنا Akkusativ das unter das Bett gelegt. تمام؟ Der Papierkorb سلة المهملات steht تقع wo auf Dativ der Boden dem Boden. Wo neben wo Dativ die der. سلة المهملات تقع على الأرض جنب الباب. يانا hat يانا حطت سلة المهملات على الأرض جنب الباب. ماذا حطت؟ Akkusativ der den. ماذا حطت؟ سلة المهملات بس Akkusativ. Wohin؟ لأنه عندنا gestellt. Wohin؟ مو gestanden، wo gestellt. Wohin؟ Akkusativ. Auf Akkusativ der den. Auf den Boden neben Akkusativ die die جنب الباب. Die Jacke hängt. Wo ist die Jacke؟ عندنا wo. الجاكيت معلق على الكرسي. Dativ der dem. يانا hat die Jacke، يانا علقت الجاكيت على الكرسي. عندنا wohin في اتجاه. جاكيت ما معلق، هلا بدها تعلق. Akkusativ der den. تمام؟ فعل hängen مع ال Akkusativ gehängt في حالة الماضي gehängt. Jana hat die Jacke auf den Stuhl gehängt. Familienbild، das Familienbild يعني صورة العيلة steht wo في ال Regal، Regal الرف، تقع في الرف. In. تمام؟ Das Dativ dem اختصارا im Regal. Im. يانا حطت صورة العيلة في الرف. في عنا wohin حطت gestellt. تمام؟ hat بيحتل الموقع الثاني، gestellt بيروح لآخر الجملة. يانا hat das Familienbild wohin Akkusativ و das عنا ins. In das اختصارا ins Regal gestellt. تمام؟ وهلا كمان بدي اياك توقف لي الكاميرا وتحل هالفراغات هاي، تملى الفراغات هاي. Ergänzen Sie. Ergänzen يعني املأ. Ergänzen. تمام؟ Die Vase steht auf dem Tisch. Wo ist die Vase? Wo steht die Vase? Die Vase steht auf عنا wo der Dativ dem. Die Vase steht auf dem Tisch. كمان جنب المزهرية على الطاولة وجنب الكاسة Glas. Das Glas Dativ dem. Die Vase steht auf dem Tisch neben dem Glas. إذا بدي أقول يانا حطت المزهرية على الطاولة جنب ال Glas، يانا hat die Vase، عندنا هون Akkusativ. Die Vase auf wohin؟ Auf den Tisch Akkusativ و der den wohin؟ Auf den Tisch neben Akkusativ و das, das, neben das Glas gestellt. مو gestanden، gestellt، حطت، ما كانت محطوطة وحطت. Der Teppich اللي هي السجادة liegt مستلقية على الأرض تحت الطاولة. Dativ der dem. Der Teppich liegt، عندنا liegt بيجي بعده Dativ لأنه liegt مستلقي. Wo liegt؟ Auf dem Boden unter dem Tisch. تمام؟ Jana هي ملقاة، بس هلا يانا بدها تلقيها. Jana hat، was hat؟ Akkusativ و der den. شو ألقت على الأرض وتحت الطاولة؟ Was Akkusativ، den Teppich. Wohin؟ على الأرض، بإيدها وبدها تحطها على الأرض، بدها تلقيها على الأرض. Auf den Boden. وين؟ بإيدها بدها تحطها على الأرض وتحت الطاولة. Unter den Tisch. شو؟ Gelegt، مو gelegen، gelegt مع ال Akkusativ gelegt. ها؟ Der Spiegel، der Spiegel يلي هي المراية. Der Spiegel معلقة على الحيط فوق المجلة. Der Spiegel hängt wo? An der. وين ال Spiegel؟ معلقة على الحيط فوق المجلة. Dativ die der. An der Wand über. Dativ das dem المجلة das Waschbecken. ها؟ شو اسمه بايدي وبدي اعلقها على الحيط فوق المجلة. Ich habe was Akkusativ. شو بدي اعلق؟ ال Spiegel den Akkusativ. Wohin? An die Wand. Die die. كمان wohin؟ بايدي بدي اعلقها على الحيط وفوق المجلة. Akkusativ. و das über das Waschbecken. ها؟ هون شو بدي احط؟ Gehängt مو gehangen، لانه Akkusativ، مع ال Akkusativ الماضي gehängt. تمام؟ Ich habe Staubsauger der Staubsauger مكنسة الكهرباء hinter خلف Badzimmer يعني باب الحمام. Badzimmer الحمام، Tür باب الحمام. الجملة بمعنى أنه حطيت مكنسة الكهرباء ورا باب الحمام. تمام؟ Ich habe den. Was hast du hinter؟ شو حطيت؟ شو يلي حطيته ورا باب الحمام؟ Was Akkusativ و der den. Ich habe den Staubsauger wohin؟ كان بإيدك وحطيته ورا. Hinter ثلاث كلمات عنا، الكلمة الأخيرة بعتمد عليها die Tür. تمام؟ و Akkusativ die. Hinter die Badzimmertür حطيت Akkusativ وحطيت gestellt مو gestanden. Ich habe den Staubsauger hinter die Badzimmertür gestellt. So? Ich habe den Staubsauger hinter die Badzimmertür gestellt. ايه هلا عنا الفيران هدول، في عنا براد والفيران عاملين هجمة على البراد. بدنا نعرف كل فارة شو عم تعمل. مثلا الفارة رقم 1 die Maus Nummer 1 شو عم تعمل؟ قاعدة على البراد. Sitzt auf Kühlschrank. Kühlschrank يعني براد. Sitzt auf wo? Dativ sitzt auf dem Kühlschrank. Dativ و der. Dativ و der dem. Die Maus Nummer 1 sitzt auf dem Kühlschrank. تمام؟ شو عم يعمل؟ قاعد على البراد. Sitzt auf dem Kühlschrank. الفارة رقم 2 شو عم تعمل؟ عم تنط من فوق لا على الطاولة. Maus Nummer 2 يقفز، springen، springt. Die Maus Nummer 2 springt لوين؟ على الطاولة. Auf Tisch. Wohin في اتجاه، wohin من هون لهون، تمام؟ Wohin Akkusativ. Die Maus Nummer 2 springt auf den Tisch. Akkusativ و der den. بعد حرف الجر اجى Akkusativ، ليش؟ لأنه wohin. Die Maus Nummer 2 springt auf den Tisch. عندنا الماوس رقم 3. Die Maus Nummer 3 واقف بالبراد، واقف جوا البراد، بده ياكل الجبنة. Steht im Kühlschrank. Dativ. Der, dem. وينه؟ Wo؟ واقف بالبراد. Steht in dem، اختصارا im Kühlschrank. ها؟ رقم 4 هذا مصدر نايم، هذا رقم 4 نايم بالبراد. فعل schlafen، er sie es schläft. Wo؟ وين نايم؟ بالبراد. In في البراد، Dativ der dem، اختصارا in. Die Maus Nummer 4 رقم 4 schläft im Kühlschrank، نايم بالبراد. رقم 5 Die Maus Nummer 5 فارة رقم 5 قاعدة قدام البراد، أمام البراد. Sitzt. شو عم تعمل؟ قاعدة. Sitzt وين؟ Wo؟ Vor أمام، wo؟ Dativ der dem. Vor dem Kühlschrank. Die Maus Nummer 5 sitzt vor dem Kühlschrank. فارة رقم 5 قاعدة أمام البراد. فارة رقم 6 شو عم تعمل؟ عم تمشي. عم تمشي من تحت باب البراد، عم تمشي من تحت باب البراد، عم تمشي. Wohin؟ ما واقفة، عم تمشي. شوف wohin Akkusativ. Die Maus Nummer 6 الفعل laufen، مصدر laufen، er sie es läuft. هاي بالدرس الأول أعطيتها يمكن läuft تبع الحروف. Die Maus Nummer 6 läuft وين؟ من تحت. Unter عم يمشي wohin، بعد حرف الجر بده يجي Akkusativ. هاي Akkusativ. باب البراد Kühlschrank Tür. Kühlschrank Tür. عندنا كلمتين، قلنا بنعتمد بال Artikel على آخر كلمة، هون صار die، die Tür. تمام؟ Die Maus Nummer 6 läuft unter wohin، بعد حرف الجر بده يجي Akkusativ. Akkusativ die، die. Die Maus Nummer 6 läuft unter die Kühlschranktür. عم يمشي من تحت باب البراد. ماوس رقم 7 Die Maus Nummer 7. يعني بدك تقول ما مبين، بس مبين انه عم بيمشي باتجاه البراد او واقف جنب، steht steht، واقف جنب الطاولة، neben Tisch. وين واقف؟ wo، جنب، Dativ. وين واقف؟ wo. بعد حرف الجر بده يجي Dativ، der، dem. تمام؟ أو عم يمشي باتجاه البراد. läuft. هون عندنا Akkusativ. يا اما بده يروح يفوت لجوا البراد، ساعتها بتستعمل حرف الجر in الذي يأتي بمعنى إلى. Kühlschrank. البراد. ما بتعرف، يا اما بده يروح يفوت لجوا البراد، ساعتها بتستعمل حرف الجر إلى. قلنا Ich gehe in die Schule، بده يروح ويمشي أو يفوت لجوا المدرسة، وهذا كمان بده يروح ويفوت لجوا البراد، ساعتها بتستعمل حرف الجر in وبيجي بمعنى إلى. Akkusativ. wohin عم بيمشي باتجاه البراد، و der، den، in den. تمام؟ يا اما بده يجي لهون ويفوت لجوا، يا اما بده يجي لهون بمحاذاة البراد يوقف جنب هذا، بس ما بفوت لجوا، ساعتها بتستعمل حرف الجر zu. läuft zu Kühlschrank. zu حتى لو كان wohin، بعد zu دائما بده يجي Dativ، حتى لو كان wohin، لأنه استعملنا zu بده يجي حصرا بعده Dativ. Dativ و der، dem. Zu dem Kühlschrank اختصارا zum Kühlschrank. إذا إجا وراح فات لجوا تستعمل حرف الجر in، بيجي بمعنى إلى، وبعده بيجي Akkusativ. läuft in den Kühlschrank. إذا إجا لهون راح لعند البراد وما فات لجوا، وقف جنب هذا مثلا، بتقول zum Kühlschrank. Er läuft zum Kühlschrank، zu dem Kühlschrank، لأنه بعد zu دائما Dativ. شرحتها 1000 مرة ولسه في تعليقات أستاذ باعتبار wohin، ليش بعد ال zu إجا Dativ؟ zu إن شاء الله يجي بعده العفاريت الزرق، بيجي بعده دائما Dativ. تمام؟ zum. هذا رقم 8 شو عم يعمل؟ Maus Nummer 8. قاعد تحت الطاولة. Sitzt unter wo؟ تحت الطاولة. فيش. وين قاعد؟ تحت. وين؟ بعد حرف الجر بده يجي Dativ. Der، dem. Sitzt unter dem Tisch. ليش مسحتها؟ Die Maus Nummer، في هان مبين بس رجله، رقم 9. شو عم يعمل؟ عم يمشي من ورا البراد. Läuft ورا، hinter، عم يمشي في مشي. Wohin؟ بده يجي بعده Akkusativ. البراد der Kühlschrank. Kühlschrank، der، den. تمام؟ Der، den. هاي اللوحة معلقة an die Wand، an der Wand، معلقة على الحيط. Die Vase هي steht auf dem Tisch. عفوا. كفي اليوم، خلصنا درس اليوم، إن شاء الله أشوفكم خير بدروس جاي. سلام.